على شخص شنو نقول؟ السلام عليكم. مبروك عليك ربع مليون دولار. اثنين اصدقائنا ربحوا وياي، لكن انا ما راح اربحهم قبل ما اخذ منهم انشوده. اريد منك انشوده. انشوده؟ اي، نشيد، مو انشوله. شنو انشوله؟ انت منشور. اضحك محمد، اضحك اضحك. اريد نشيد. مواطنين مواطنين الجهال. كفر كفر، هسه يقول ليش كفر؟ الجهال يا اصدقائي، صايرة معركة بحلقي. هسه كام تشلبت؟ ايش فيك؟ شلونك؟ اريد منك انشوده. اي، نشيد. السلام عليكم. شرف شرفي.